له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه نجوم الطريق الأمم، ما أمر به وخذ عليه تعليما وتعلغوا عني ولو آية. وقال عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. وقال عليه الصلاة والسلام: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما. تدهم في أمر الله عمر، واتقوا حياء عثمان، وأقراه علي، وفاطمة سيد نساء الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة وسد الله وسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم عرضا من بعدي، ومن أحبهم فبحبي أحبهم. أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والسلطان في الله في من هان سلطان الله أنه الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم.